ان شاء الله كلشي يدوز مزيان. انا صراحة ثقت في نوفل وجيت توكلت على الله، وان شاء الله كلشي غادي يدوز مزيان. ثقتي فيه كبيرة و service زوين وصافي. انا دابا هابطة لل bloc، ان شاء الله يكون خير. دعيو معايا. السلام عليكم. لقيتوني هذه 3 سوايع باش خرجت من العملية. Une fois فقت من البنج وكلشي حسيت بواحد الالم، ولكن كنقول في راسي كلشي غادي يفوت ان شاء الله. ودابا الحمد لله داز كلشي على خير، من اي جهة داز كلشي على خير. وكيكون حريق ولكن كيبقى ينقص شوية بشوية شوية بشوية. وكنفكر ملي كنحس بالحريق كنبقى نفكر غير في النتيجة من بعد غادي تكون زوينة ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كاين. شكرا صوفيا كلينيك.